السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في مطبخ لؤي أحمد. اليوم جيتكم بوصفة لبني، يعني أحسن وأفضل وصفة بني ممكن تحضروها. وصفة ناجحة 100%. هاد البني يجيو مقطنين وخفاف وما يشربوش الزيت، وأيضا قدمتهم بثلاث حشوات مختلفة. عطيتكم فكرة، يعني يجيو ما شاء الله. نشوفوا مع بعض المقادير وطريقة التحضير. نبدأ بسم الله بالعجين. عندي 300 مليلتر حليب دافي، عندي فرينة اللي هي طحين أبيض، الملح. بالنسبة للسكر أنا عندي هذا تاع الحجرة، ما عنديش بودر، استعملت 4 قطع. ولا ديروا 2 مغارف كبار سكر، بيضتين، ملعقة كبيرة زبدة طرية، كيس فانيليا، و2 أكياس تاع خميرة الخبز. الكيس فيه 5 غرام، يسمى عندي 10 غرام تاع خميرة الخبز. اول حاجه في الغيسيبيون راح ندير الحليب، السكر والخميره. هكا الخميره تاعي باش تتفاعل نخليها حوالي 3 دقائق ولا 4 دقائق. بعد ما تفاعلت الخميره راح نضيف البيض ولافاني. هنا لافاني تستعملوا اي نوعيه متوفره عندكم. نخلط مليح بالضراب اليدوي. بعدها راح نضيف الفرينه بالتدريج. هنا الفرينه علاش ما قلت لكمش الكميه؟ لانه البيض يختلف، كاين اللي حجم تاعو صغير، كاين اللي حجم تاعو كبير، وايضا الفرينه كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش بزاف. نتوما واش حديروا؟ راح تضيفوا الفرينه بالتدريج حتى تحصلوا على القوام تاع العجين اللي راح تشوفوه معايا. العجين لازم يكون طري. نبدا نضيف بالتدريج ونخلط. يعني راح تجيكم من 400 ل 500 غرام فرينة، يعني القوام تاعها يكون نفس قوام عجينة البغيوش، تكون تتلاصق شوية. بعدها في الأخير نضيف الزبدة الطرية وندخلها مليح في العجين. كما راكم تشوفوا، شوفوا العجينة راهي تتلاصق، لازم تكون طرية هكا باش لي بيني تاعنا يجيو ملاح. نعجنها حوالي دقيقتين فقط. يعني شوفوا قوام العجين يكون يتلاصق وايضا يكون مطاطي. هنا الغيسيبيون تاعي ندهنه بالزيت، واللوح العجين ندهنه ايضا بالزيت. نغطي عليه طغشون ونخليه حتى يتضاعف الحجم تاعو. بعدها راح نروح نحضر كريم باتيسيار. راح ندير كريم دبلومات. عندي 600 مليلتر حليب، ملعقه كبيره زبده طريه، و10 قطع سكر ولا 4 ملاعق اكل سكر، 2 صفار بيض، وعندي ملعقتين كبار نشاء، و2 اكياس فاني. هنا في الكاسرول ولا الطنجرة اللي عندك ندير الحليب والسكر فوق النار حتى يبدا يغلي الحليب. بعدها هنا على جهة راح نخلط الصفار والنشا مع بعض هكا باش نتفادى الصفار تاعي ما يطيبش. نخلطه مليح، نزيد له كمية من الحليب هكا باش يتجانسوا لي كامل المكونات مع بعض، والصفار يذوب لي مليح مع النشا. بعد ما خلطهم مليح، هنا الحليب بعد ما سخن مليح مع السكر راح نضيفوا الخليط تاع الصفر والنشا بالتدريج ونخلط. بعدها راح نردو في الكاسرول ونديرو فوق النار باش يطيب، ونستمر في الخلط حتى الكريمه تاعنا تعقد وتولي خاثره ودينا فقاعات. هنا راح نطفي النار وراح نديرها في بول اخر باش تبرد لي. دايما المنكهات استعملوها في الاخير.
درت 2 أكياس فانيليا، بعدها أضفت الزبدة ونخلط مليح. نغطيها بابي فيلم او كونتاكت، لازم يلامس سطح الكريمه، ونخليها تبرد جيدا في الثلاجه. هنا العجينه تاعي بعد ما تضاعف الحجم تاعها، نبدا نقطعها الى كويرات صغيره. دائما العجينه تاع لي بيني ولا الخبز ولا البغيوش لازم تمدوا له وقت يروبوزي مليح هكا باش يجيكم ناجح وتجيكم النتيجه مرضيه. هنا لي بيني تاعي كل وحده درت الوزن تاعها 70 غرام، يعني حجم تاعها متوسط. يعني بغيت نديرهم كامل نفس الوزن هكا باش يجيوني الحبات متساويين. اذا بغيتوهم صغار راكم ديروهم 50 غرام، واذا بغيتوهم كبار ديروا 80 حتى ل 85 غرام، ما تفوتوش، سينو راح تجيكم الحبه كبيره بزاف. بعد ما وزنتهم كامل راح نديرهم كبيرات، وكل كره راح نديرها فوق بابي كويسون اللي هو ورق الزبده، قصيته مربعات وكل وحده نحطها فوق ورق الزبده. لاستيت شاركتها معكم في الدونات اللي درتها معاكم، نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. بعدها راح نغطيهم بطرشة ونخليهم حتى يضاعف الحجم تاعهم. شو بعد ما ضاعف الحجم تاعهم راح نبدا نقليهم. هنا المقلاة درت فيها زيت غزير، نخليوها تسخن مليح. بعدها لي بيني راح نهزها بالبابي كويسون ونلوحو في الزيت هكا باش يحافظوا على الشكل تاعهم ما يفسدوليش، لانه العجينه طريه وكي يضاعف الحجم تاعها راح تكون فراجيل، والبابي كويسون راح يساعدنا لي بيني تاعنا راح يجيو كامل متساويين والشكل تاعهم ما يفسدش. كي نشوفهم حماروا من تحت راح نقلبوهم الجهه الثانيه. يعني شوفوا الخط الابيض اللي يكون في الوسط تاع لي بيني اللي نشوفوهم في الاسواق، يعني الطريقه تاعهم ناجحه 100%، ما نحتاجوا لا قطاعه لا والو. كي تقليوهم ديروهم فوق بابي ابسوربون، ما ديروهمش فوق بعضاهم، وخليوهم يمتصوا مليح الزيت. بعدها راح نرمضهم في السكر العادي فقط. اذا لي بيني راح تستهلكوهم في نفس اليوم رمضوهم في السكر، واذا ما كمش راح تستهلكوهم كامل في نفس اليوم ما ديروا لهمش السكر، لانه كي ديروا لهم السكر كي باتوا السكر راح يطلق الماء تاعو وراح يفسد الشكل تاعهم ويتنداو. هنا راح نكمل كريم دبلومات تاعي. راح نطلع لا شونتيي، درت كاس غبرة الشونتيي بربع كاس حليب بارد او ماء بارد، نطلعهم مليح بالباتور. هنا اذا ما عندكش غبرة الشونتيي ديري كريم ليكيد اللي هي كريمة سائلة وزيدي لها السكر الناعم وطلعيها بالباتور، يعني راح تعطيك نفس النتيجة. شوفوا هنا بعد ما طلعتها مليح لازم تكون متماسكة. الكريم باتيسير تاعي بعد ما بردت مليح نطلعها ايضا بالباتور حتى نتحصل على قوام املس. بعدها راح نزيد لها كريم شانتي اللي كنت طلعتها من قبل، وندير بالضراب اليدوي نخلط من تحت لفوق هكا الكريمه تاعي باش ما تهبطش ويكون القوام تاعها متماسك. يعني دارت لي كميه لاباس بها 600 مليلتر ديال الكميه لاباس بها تاع كريم دبلومات. هنا نحيت شويه من كريم دبلومات ودرت فيها الكولي تاع فواكه الحمراء اللي كنت درته في التشيز كيك تاع الفيديو السابق. اذا بغيتوا الوصفه نخليها لكم في صندوق الوصف. درت حوالي 3 ملاعق اكل ونخلط كنكهه، ولا تقدروا ديروا باتاغون اي ذوق تحبوا التومه. هنا في لي بوش درت باتا تارتيني مع كريم دبلومات باش تسهل لي العمليه. بالنسبه لي بني الثقبانه درت بالسكين
نحل بهذه الطريقة. إذا بغيتوا الحشوة تكون كمية لا بأس بها، من الأحسن ديروا هذه الطريقة. ونبدأ نعمرهم. هنا درت شوكولاتة الطلي. شوكولاتة الطلي تاعكم إذا النوع تاعها هذيك اللي تكون جامدة، من الأحسن تسخنوها شوية هكا باش تطلق روحها. ونكمل نحشيهم كامل بكريم دبلومات، وأيضا كريم دبلومات اللي درت فيها كولي الفواكه الحمراء وشوكولاتة الطلي. بالنسبة لي فيها كريم دبلومات. أيضا إذا راح تاكلوها في نفس اليوم تقدروا تحشيوها بالكريم دبلومات، وإذا ما كنتش راح تستهلكوها في نفس اليوم من الأحسن ما تديرولهاش لأنه فيها البيض. وهنا الكمية اللي درتها أعطتني 14 حبة، يعني كمية لا بأس بها، والحجم تاعهم متوسط، يعني يجيو ما شاء الله. وبالنسبة للحشو كاين عدة حشوات، تقدروا تستعملوا المربى، المشماش، الفراولة، تقدروا ديروا كومبوت تاع التفاح، يعني كاين عدة حشوات. يعني شوفوا القوام تاعهم. انا تعمدت نحل لكم لي بني تاع 3 حشوات مختلفة باش تشوفوا كيفاه جاو من داخل، يعني يجيو مقطنين وما يشربوش الزيت، يعني ما يبانوش باللي قليناهم في الزيت، يجيو ما شاء الله. والنتيجة يعني هايلة ناجحة 100%. كما قلت لكم ديروهم وعينكم مغمضين. ونقولكم في أمان الله، نلتقي في فيديو آخر مع طبق آخر. السلام عليكم.